عرفتوا من سابع المستحيلات دابا ولات هذه هي الثامنة. هنا البنات في اوروبا بنات الناس قلالات، راه ما كاينينش تقريبا، قلالاش، تكون نسبه 1% ولا جوج. كاينه اللي باغا تتزوج بالفاتحه، كاينه اللي باغا داير ال convivenza، فهمتي؟ ما باغينش الزواج ديال المعقول، تمشي دير العقد في القنصليه، ما باغينوش، باغا تتزوج بجواج الفاتحة ولا دير معاك ال convivenza. علاش هادشي كامل؟ حيت خايفة على وراقك. اختي انت راه خايفة على وراقك وما خايفاش على لحمك. وهنايا عاوتاني الا بغيتي تتزوج كيسولو واحد الاسئله، ولكن اسئلة ما مزيانينش، فهمتي؟ كيسولوك اول حاجة واش عندك الوراق، ثاني حاجة واش خدام، ثالث حاجة واش عندك الدار. اختي هو ملي غينعس حداك واش غينعس وراق هما اللي غينعسو حداك؟ راه خاص ينعس حداك ود الناس والاخلاق، فهمتي؟ واش كيصلي واش مربي. كاين اللي عنده الفلوس والوراق ولكن راه غيعيشك في الجحيم اختي، فهمتي؟ غتكرهيه. راه هنا علاش ما كاينه جوج طلق جوج طلق جوج طلق جوج طلق، حيت هنا ما تيعرفوش يختار. هو تيقلب على الفلوس، تيقلب على العاقه، ملي كيطولوا في العشرة كيتفرج هذاك الشيء. كاين ما خدامش، الدري يقلب على بنت الناس، فهمتي؟ مولات الدين، والدريه تقلب على ولد الناس اللي كيخاف الله ويتقى الله فيها. حيت هنا راه الغربة ماشي بحال المغرب، هنا لا طلقتو ولا ما كانش عندك انت الدار، انت غتولي مع البنات في ال postleitzahl وغتكرفسي وغدوز عليك. وهنا راه عارفين المطلقات، هنا كاين الاستغلال مع الذئاب والعكس عاوتاني. ايه والله يصاوب، الله يهدي ما خلق، والله يدير التاويل، والله يفرج على الجميع.